Salam alaikum. Donc aujourd'hui, on va continuer notre cours sur le losange et exactement sur les propriétés réciproques du losange. Donc commençons par la définition. Donc comme nous avons déjà vu, un losange est un quadrilatère qui a ses côtés de même mesure. Donc voilà notre figure et le codage. Alors, cela vous permet de trouver une première propriété pour montrer qu'un quadrilatère est un losange. Donc, كما شفنا قلنا les propriétés réciproques فاش كتصلح لنا ملي كنبغيو نبينو بلي واحد رباعي هو معين. إذا هاد لا ديفينيسيون ديالنا اللي كنعرفوها على المعين اللي هو رباعي له 4 أضلاع متقايسة، يمكننا نخرجو منها واحد الخاصية اللي هي si un quadrilatère a ses 4 côtés de même mesure alors c'est un losange. donc إلا كان عندي واحد رباعي ولقيت بلي 4 نتاع الأضلاع متقايسة، دونك شنو غادي نقول عليه هذاك الرباعي؟ لوزونج. إذن غادي نشوفو خاصية ثانية اللي كتعلق بلي كوتي ملي كنكون عندنا باراليلوغرام. دونك فوالا لو كوداج. دونك شوفوا معايا عندنا A B C D متوازي أضلاع، عندنا A B عنده نفس القياس بالنسبة ل AD، دونك AB égal à AD. شنو غنعرفو حنا على باراليلوغرام؟ دونك ان باراليلوغرام عنده لي كوتي اوبوزي كي دايرين عندهم نفس القياس، اذا AB يساوي DC و AD كيساوي لنا BC بويسك عندنا ان باراليلوغرام. اذا الى سي كوتي اوبوزي دو ميم mesure، دونك نقدروا نقولوا بلي AB égale à AD égale à BC égale à DC puisque AB égale à AD وحنا عندنا AB égale à DC ou AD égale à BC, donc les quatre côtés sont de même mesure. Donc je peux rajouter ce codage. إذا كما شفنا في الخاصية اللي قبل قلنا إلا كان عندي واحد الكوادريلاتير وعنده 4 نتاع لي كوتي متقايسين، دونك شنو غادي نقول عليه؟ لوزونج. دونك فوالا عندنا AB كيساوي لنا AD كيساوي BC كيساوي DC، دونك ممكن نقول ABCD est un losange. إذا غادي نشوفو خاصية جديدة اللي هي si un parallélogramme a deux côtés consécutifs. دونك علاش قلنا deux côtés consécutifs de même longueur؟ puisque حنا انطلقنا من غير AB عندنا كتساوي AD وحنا كنعرفو بلي باراليلوغرام عنده الأضلاع المتقابلة متقايسة، دونك بلا ما نقولو 4 تاع الأضلاع. si un parallélogramme a deux côtés consécutifs de même longueur إذا شنو هو؟ un losange. إذا دابا غادي نشوفو واحد الخاصية جديدة، غادي نعتبرو واحد الباراليلوغرام ABCD est un parallélogramme tel que donc AC est perpendiculaire à BD. donc كما كتشوفوا معنا في الشكل عندنا BD عمودي على BC، فوالا عندنا واحد الزاوية قائمة هنا، دونك نسميو هاد نقطة التقاطع O. دونك بويسك عندنا ان باراليلوغرام غادي يكون عندنا BD و AC يتقاطعوا في نفس المنتصف، يعني OB كتساوي لنا OD و OA كتساوي لنا OC. دونك لاحظوا معايا هاد المستقيم BD شنو هو بالنسبة للقطاع AC؟ عمودي وفين في المنتصف. دونك BD est perpendiculaire au support du segment AC et passe par le milieu O. دونك شكون هو هذا اللي كيفوت لنا من المنتصف وعمودي؟ هو لا ميدياتريس، كنعرفوه la médiatrice. Donc, شنو هو la médiatrice d'un segment? C'est la droite passant par le milieu du segment et qui est perpendiculaire à ce segment. Alors, عندنا واحد الخاصية اللي كتقولنا أي نقطة كتنتمي لنا لهاد واسط القطعة شنو كدير؟ تبعد بنفس المسافة عن طرفي هذه القطعة.
إذا إلا خدينا النقطة B كتنتمي لوسط القطعة AC، إذا هي تبعد بنفس المسافة عن طرفي هذه القطعة، أي أن B تبعد بنفس المسافة عن النقطة C وعن النقطة A. إذا يمكن لي نقول بلي AB كتساوينا BC. مزيان، هذه من جهة. دونك برهنا على أن BC كيساوي AB انطلاقا من وسط القطعة اللي هو BD والقطعة هي AC. شنو كنعرفو حنا في متوازي أضلاع؟ كل ضلعان متقابلان متقايسان. إذا AB الضلع المقابل للضلع AB هو الضلع DC. دونك يمكن لي نقول بلي AB يقايس DC. الضلع المقابل للضلع BC هو الضلع AD. إذا BC كيساوي لنا AD، وبالتالي AB كيساوي BC كيساوي DC كيساوي AD. شكون هو هذا اللي عنده جميع الأضلاع متقايسة اللي شفناه غير دابا في الخاصية؟ إذا هو لوزونج. يمكننا نقولوا هذه الخاصية si un parallélogramme a ses diagonales perpendiculaires alors c'est un losange. إذا كان عندي واحد الباراليلوغرام ولقيت بلي لي دياغونال بيربونديكولار يمكن لي نقول بلي هو معين. دونك نشوفوا خاصية اللي كنطلقوا فيها رباعي. دونك si un quadrilatère a ses diagonales perpendiculaires، دونك عندنا القطران متعامدان، وشنو عندنا A. دونك زدنا حاجة أخرى اللي هي se coupe en leur milieu. دونك هنا عندنا كوادريلاتير، ما عندناش متوازي أضلاع. دونك إلا انطلقت من كوادريلاتير كالكونك يعني ما عارفش شنو هو، شنو خصني نبين؟ أول حاجة بلي لي دياغونال بيربونديكولار وكيتقاطعوا في نفس المنتصف. دونك شنو غادي يمكن لي نقول على هاد الكوادريلاتير؟ ان لوزونج. إذا إلا انطلقت من متوازي أضلاع كنبين بلي غير لي دياغونال بيربونديكولار، بينما إلا انطلقنا من كوادريلاتير كالكونك خصنا نبينو بلي بيربونديكولار بالنسبة لي دياغونال وخصنا نبينو بلي كيتقاطعوا في نفس المنتصف. دونك إلا مشينا درنا واحد البيلون بالنسبة لهاد الخاصيات كاملين اللي شفناهم اللي متعلقين باللوزونج. Alors la première propriété c'est si un quadrilatère a ses quatre côtés de même mesure alors c'est un losange. إذا إلا انطلقنا بواحد الكوادريلاتير كالكونك ما عرفتش شكون هو، دونك ولقيت بلي لي كاتر كوتي عندهم نفس القياس، يعني 4 تاع الأضلاع عندهم نفس القياس. شنو ممكن نقول عليه بلي هو معين؟ غادي نشوفوا إلا انطلقنا باراليلوغرام الفرق. إذا إلا كان عندي باراليلوغرام à deux côtés consécutifs de même longueur، دونك يكفي أن يكونوا عندي غير جوج تاع الأضلاع متتابعين متقايسين. شنو غادي نقول عليه؟ معين. دونك علاش هنا اكتفينا غير بجوج تاع الأضلاع؟ حيت عارفين بلي الباراليلوغرام عنده الخاصية كل ضلعان متقابلان متقايسان. إذا ملي كنكون خدام على الخصائص نتاع الأضلاع كنمشي للباراليلوغرام ونشوف الخصائص تاع الأضلاع متعلقة به. كنت خدام على لي دياغونال غادي نمشي نشوف الخصائص نتاع لي دياغونال. دونك بالنسبة للأضلاع إلا كان عندي كوادريلاتير كالكونك نمشي نبين 4 كوتي. بالنسبة للباراليلوغرام كنمشي نبين غير لي كوتي كونسيكوتيف، دونك دو كوتي. غادي نمشيو للخصائص نتاع القطران. إذا إلا كان عندي كوادريلاتير كالكونك شنو غادي نقول عليه؟ إلا لقيت عنده لي دياغونال بيربونديكولار وعنده حاجة ثانية اللي هي لي دياغونال سو كوب اون لور ميليو، شنو غادي نقول عليه؟ معين. إذا شرطان، أول شرط هو القطران متعامدان، والثاني دونك A ثاني كيتقاطعوا في نفس المنتصف. شنو يمكن لي نقول؟ بلي لوزونج. غادي نشوفوا إلا كنا مشينا انطلقنا باراليلوغرام، دونك هادي مع هادي، هنا كنطلقوا من كوادريلاتير وهنا كنطلقوا باراليلوغرام. دونك si un parallélogramme a ses diagonales perpendiculaires alors c'est un losange. إلا لقينا باراليلوغرام عنده القطران متعامدان شنو غادي نقول عليه؟ معين. دونك علاش اكتفينا هنا غير لي دياغونال متعامدان؟
بويسك كنعرفو بلي الخاصية المتعلقة بلي دياغونال ديال الباراليلوغرام القطران كي دايرين كيتلاقاو في نفس المنتصف. اذا ما غاديش نذكر هاد الخاصية الا انطلقت من باراليلوغرام، بينما الا انطلقت من كوادريلاتير كيلكونك خصني نذكر بلي كيتقاطعوا في نفس المنتصف. دونك فوالا هادو هما الخصائص الغير المباشرة أو الخصائص العكسية المتعلقة باللوزونج. إذا نكونوا انتهينا مع المعين. شفنا الخصائص المباشرة في لا فيديو اللي قبل، وشفنا في هاد لا فيديو الخصائص العكسية. الفيديو المقبل إن شاء الله غادي نشوفوا فيه لو كاري المربع، نشوفوا الخصائص المباشرة وكذلك الخصائص العكسية إن شاء الله.